راديو جيوي باكستان ديجيتال. دير برناغا التاريخي في لافاليتا بريانزا إيطاليا يشتعل فيه الحريق. لافاليتا بريانزا إيطاليا. دير برناغا الذي تأسس عام 1622 هو مبنى تاريخي ديني وفني يعود لعدة قرون، وقد اجتاحته حريق شديد. ذكرت وسائل الإعلام الإيطالية أن جميع الراهبات ال22 تم إخراجهن بأمان دون إصابات، ولكن معظم الأعمال الفنية التي لا يمكن تعويضها دمرت. أعزائي المستمعين والمشاهدين، يذكرنا هذا الحدث بقيمة التراث التاريخي والديني وحساسيته وضرورة الحفاظ عليه في كل زمان. هذا ما يقدمه راديو جيوي باكستان ديجيتال.